خصنا لعابه جداد، يا خصنا مدرب جديد. ما كتبانش ليا فرقه تما نقدروا نديو بها Coupe d'Afrique بحال هكا. ملي كتشوفوا la liste بحال هكا، واش ما تيبانش لكم بان ما عندناش لعابه، ما عندناش فرقه؟ ما عندناش فرقه كاع. شنو غنكذبوا على بعضياتنا؟ على اين مستوى زعما؟ على جميع المستويات. انا ما تنتخباش وما تنكذبش وما لاعبش. كيبان لي l'attaque هو اللي عندنا مزيان. حتى حاجة ما تتبان لي مزيان اخويا سعيد. فيها دقائق قليله، فيها rythme ضعيف، فيها لعابه non compétitifs، لعابه مازال ما لقاوش فراقي. احساس وصافي جاني كواحد متتبع للشان الكروي المغربي من شحال هادي. كسميات ولا ك forme دابا؟ كسميات وك forme. الى bien sûr هذه الحلقة على la liste ديال وليد الركراكي قبل 3 شهور من كاس افريقيا. اش بان لكم؟ هما هي ديال المحمدي وبونو اللي تبارك الله ديما تيكون. بونو يستاهل. والحرارة على هاد ال compétition اللي فيها دابا، تبارك الله، راه كنا هضرنا عليه، يستاهل يكون، ويكون حتى بن عبيد الصراحه. هو اصلا بن عبيد ما تيلعبش. دابا ورا دابا كلشي ما كيلعبش الصيف. حتى هو واخا تمشي l'équipe nationale ما تيلعبش. ورا حتى واحد ما كيلعب. الحرارة غادي يمشي حتى هو، المهم. حتى هو ما غيلعبش. ما يلعبش، ولكن ما غاديش يلعب، غنحطوا بونو لعبوا الحراره. مزيان هذه القضيه. هذاك ال poste troisième gardien غير. ماشي غير هي، فهمتي، والله يستاهل يكون في l'équipe nationale. هذا ال débat والله الا مهم، حيت حمزة انا عارف الراي ديالو، قال قبل، قال لك يمشي بالعبيد والحراره، وقال لك هو المحمدي ما يمشيش. هذا هو الراي ديال حمزه. ما كنظنش تكون بدلتي من البارح لليوم. لا، المحمدي ما يكون زعما في la liste. وهادشي برزق. ما تنظنش. التفكير ديال هاواي، فهمتي، طالع ما عليه. تنظنش. ياك انت؟ لا، انت المحمدي. المحمدي خاصو يكون. deuxième gardien ديال المغرب ما كيحتاج حتى شي معايير باش يعيط عليه. troisième goal خصو يكون هو احسن جول في ال championnat. troisième goal خصو يكون هو احسن جول في ال championnat، خصو يكون حابس l'Afrique، خصو يكون كيطير، خصو يكون عنده réflexe واعر. alors que هاد المعايير هادي كاع ما كنستخدموها مع ال deuxième gardien de but. انايا ما بحال قلتي ما بقيتش كنثق في الاداء ديال المحمدي. ما بقاش كيجيني بنفس القوة اللي كان عليها فاش كان كيحبس في الدوريات الاوروبيه، ولا حتى فاش كان في نهايات ديالو في الدوري السعودي. السعوديه. Ah oui. هذا العام دوز aller زوين مع بركان. كان مخير. l'aller، ال retour، اي كره كانت كتوصل عند بركان كانت كتماركا. واخ، هذا وجهه النظر ديالك. نمشيو للمدافعين: اكرد، ماسينا، داري، الياميق. وبالنسبة لي حسب الندوة الصحفيه، فالهلالي هو جيبو arrière droit. donc هنا شنو كيبان لك؟ arrière droit، علاش ثلاثة وانت عندك واحد confirmé؟ ما عندكش الشيبي مزيان. عندك واحد confirmé وواحد ما تيتوعدش، كيلعب tournoi ديال رمضان تا هما تيلعبوا. الشيبي. لا، حكيم. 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 كتجيب معاه la doublure ديالو كتكون مزيانه حتى هي. اللي هو الشيبي مزيان. ما جيت شكون هما ال défense المغرب اكيد اللي تقولوا valable؟ شكون اللي ما بغيتوش تعيطوا من غير الشادي الرياض اللي موعات، من غير مزراوي اللي موعتين، نتمنى لهم يرجعوا ان شاء الله. شنو الياميق راه شفناه. علاش ما تعيطش على الباش دابا اللي بين على صلابة دفاعية قوية وبين على flexibilité tactique؟ شوف، و maturité tactique. لا، ماشي غير هضرتي على الباش، خاص تهضر على الحريمات، خاص تهضر اللي كانوا. حنا جايين. ولكن باص ما حنا كندويو صعيب. على هذاك الخصص اللي عندنا في هذاك البلاصه. ولكن لا قارنت. لا، كندوي انا كندوي على الباش، ماشي اشارات ديالو قويه، على ما دارش مستويات قوية contre الافارقه، على ما ربحش النزالات الهوائية ديالو. باش مزيان. باش شوف، باش يبقى من احسن اللعابه اللي كاينين دابا في هاد ال compétition ديال الشان، ولكن الا جيت تقارنوا مع دوك اللعابه الاخرين راه اش نقول؟ نقارنوا، علاش ما نقارنوش؟ ما على الاخرين فين تيلعبوا، اش تيلعبوا؟ ولكن دابا انا متفق معك بان كاين فوارق، ولكن انا كندوي على الخصائص ديال Coupe d'Afrique. واش ما جاش الوقت فين الركراكي، لا زعما مثلا هذا كيلعب هنا، كندوي على المستوى الانديه، هذا كيلعب في les FAR وواحد كيلعب في راه مصر عندها 8 ديال ال Coupe d'Afrique، تهب سموحه والاسماعيلي وهذاك الشيء. خلي عندك هذيك الهضرة وما طيحش من ال produit ديالنا، الله يجازيك بخير. راه حنا finalistes ديال la Coupe d'Afrique دابا. وانا كنت كنتمنى يطرح شي سؤال زعما تعصب شويه. انا كنت كنتمنى، لا هو مش كنت كنتمنى يسولوا الناخب الوطني واش على الوادني ما يكونش تا هو، على بن خالق اللي مع العين تا هو ما نجيبوش نشوفوه تا هو. شفتي دابا شكون تحيد انت؟ بلاتي بلاتي، شكون تحيد؟ حمزه، ما بقاش الوقت دابا فين نبقاو نشوفوا اخويا حمزه، راه بقاو عندك هاد deux matchs، هي Coupe d'Afrique جاي. سعيد راه كاين. اسمعني دابا شوف. يا سعيد، تدقيقه. ما لعبش، ولكن اخويا حمزه واش شنو الوقت دابا؟ واش دابا الوقت نبقاو مولفين على ال groupe ومولفين على داك الشيء؟ راه sélection هادي ماشي club. دابا ما بقاش الوقت نبقاو نشوفوا. بنادم كيجتهد باش يكون في المنتخب الوطني، بنادم كي performer باش يكون في la Coupe d'Afrique. شكون اللي كندويو على la forme du moment؟ غنبقى ديما نقول لك la forme du moment سعيد راه هي l'équipe nationale، هي المنتخب الوطني. شكون تحيد؟ باش تجيب مثلا هاد التسبيل. ما تقوليش انا. وانا بدا ملي رجع لي داري راه مزيان. oui. داري. وانا تسولني كمغربي نقول لك داري راه كنشوفوا بان بحال نفيكسي حدا اكرد ونلوحه في الظل. ولا غادي شوف صافي، شوف ما حد اشرف تيلعب راه هو اللي غيلعب. لا، ما حد اشرف تيلعب تيبقى ديما choix مخير. ما كنتمناو نشوفوا شي حلول. دابا المشكل تاع الحلول اخويا كاكي، ملي كنبغيو نقولوا راه خصنا نجربوا حلول كنلقاو راسنا حنا ما لعبناش شي ماتشات صحاح. بغيت نسولكم واحد السؤال، سمحوا لي، واش دابا ملي كتشوفوا la liste بحال هكا واش ما تيبانش لكم بان ما عندناش لعابه؟ فاش ما عندناش فرقه؟ ما عندناش فرقه كاع. شنو غنكذبوا على بعضياتنا؟ على اين مستوى زعما؟ على جميع المستويات، انا ما تنتخباش وما تنكذبش. زعما في ال défense ولا في هذا ولا في كل شيء، جميع الخطوط. من حيدتي ال milieu terrain هو اللي تيبان لي صحيح شوية. milieu terrain وناحي خنوس السيباري هو ما لاعبش. تيبان لي l'attaque هو اللي عندنا مزيان. انا بالنسبة لي حتى حاجة ما تتبان لي مزيانه اخويا حسين. لا درتي على l'attaque، درتي على النصيري، دياز، بن صغير، ماشي اقوى ما عندك ماشي، ولكن راه حاليا اللعابه ديالك حتى هما راه عنده مشاكل. هذا غير احساس وصافي جاني كواحد متتبع للشان الكروي المغربي من شحال هذه. كسميات ولا ك forme دابا؟ كسميات وك forme من جميع النواحي اخويا. ما كتبانش ليا فرقه تما نقدروا نديو بها Coupe d'Afrique بحال هكا. ما بغيتش نكون pessimiste اخويا نبيل ولا شي حاجة، ما كندوي حنا كنناقشوا. هو la Coupe d'Afrique باقي لها 3 شهور وباقي هذه ماشي هي la liste finale، فهمتيني؟ mais هذه كدوي على هذه، كندوي على هذه، يعني كندوي على هاد la liste. وناحي خنوس الصباري عزوزي، انا عزوزي ما عرفتش. فيها دقائق قليله، فيها rythme ضعيف، فيها لعابه non compétitifs. دابا مثلا الا شدينا فيها لعابه مازال ما لقاوش فراقي. دابا الا شدينا فيها لعابه مخاصمين مع فراقيهم. دابا شدينا ال milieu، نشوف الوضعية الحالية ديال كل لاعب. الا مشينا لل milieu لقاو اوناحي، حنا جايبين اوناحي، واوناحي ما عرفش راسو شنو غيدير. وناحي ولا كيسوى 6 المليار، يعني دابا العرض اللي وناحي كانت القيمة ديالو كبير، دابا كيسوى 6 المليار. وناحي ما لعب ماتش من جوان، ما لعبش. ما نكروش بان هذا السيد هذا اللي كندويو عليه وكنكريتيكيو في هذا ال point، ما نكروش بانه راه ما بغاش يمشي لقطر، ما بغاش يمشي للخليج. كنحييو، c'est un bon point اللي خصنا نحييو عليه. خنوس عنده مشاكل، باغي يمشي كريستال بالاس، خوتنا ما باغينش. جوج اللي valables عندك تما كتلعبوا دابا، عزوزي السيباري، العناوي. العناوي انا دبر راسو زعما. العناوي انا ما شو الكراك، انا بالنسبة لي ما عنده ما يبرر لي، يقول لي لا انا راه كذبت باش الامور تمشي مزيان، ما محتاجش تبرر صافي. الا كان العناوي مزيان جيب العناوي، واخا هو ما كانش باغينا ولا شي حاجة، mais à voir. انا pour moi ال profil ديال نايل العناوي كنا كان ديما كنرحبوا بالفكرة ديال نايل على انه انت ما سوقكش في هاد البلانه ديال كيزيتي. ما انا في هاد ال point خويا نبيل كتعرفني كي داير، ما كنساوموش في حمل القميص الوطني، فهمتيني؟ هادشي واخا حسينا ان الناخب الوطني هز الحمل، يعني بحال قلتي باش يخفف على اللعاب، قال لك comme quoi باللي راه انا اللي كذبت. سمعت فهمتي؟ سمعت اخويا نبيل وفهمت. حاول يهز هو على اللعاب. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين اخويا نبيل. باينة زعما مزيان تحمي اللعاب ديالك، بغا يحميه، بغا يبين لي من الاول على انني هنايا باش نحميك وعلى انني بزاف ديال الرسائل. خاصك ضروري واحد profil يكون حدا المرابط، خاطر المرابط بوحدو تنقولوا ديما غادي ياكل العصا بوحدو، غيتعذب بزاف بزاف. وديما تنقول هاد الهضرة، ولاحظتي راه واخا تربحوا les matchs تلقاو مشكل في milieu terrain، حتى في البني ديال الكره باش نخرجوا بها، حتى في ناحية في ديك بوحدو راه ما يمكنش. تدخل compétition وتلعب مع فراقي صحاح، وما عندناش شي style بحالو من غير السيباري اللي صحيح شوية، واللي باقي ما وظفناهش مزيان، باقي ما عولتي على مرابط بوحدو راه تعذب. انا تنقول واقيلا الركراكي لا ما بغاش يتعلم من الدرس ديال Coupe d'Afrique اللي فات. انا وليد اللي تنعرفو راه ماشي هو هذا نبيل، ديما تنقولها لك. وليد منطقي واقعي حتى في الاختيارات ديالو في الكره، فهمتيني؟ هذا تندوي على la version اللي عندنا حنا على وليد، ما يعقلش عليك، فهمتيني؟ وعشنا مع هادشي بزاف، زعما هو راه درب عندنا في البطولة بزاف، راه احتكينا به بزاف، لا في الفاتح لا في الوداد لا. اللي كيعاونو عاوتاني في خدمته هو ديك العلاقة العاطفية اللي تيكون مع اللعابه ديالو، لا في les speechs لا في les entraînements. او كيبان ليا بحال ولا كاين un blocage عند وليد مع المجموعة. blocage مع المجموعة كيفاش زعما؟ واش ال message ما بقاش كيوصل؟ واش اللعابه ما بقاوش متحمسين؟ داك التاثير ديال الهضرة واش نقص؟ واش و surtout انني انايا خدمتي كتبازا على هادشي بزاف، على tout ce qui émotionnel عاطفي مع اللعابه اكثر من التكنيك وتكتيكي. ولكن ما كتشوفش بان هذا الشيء حيت انا ما يمكنش اللاعب غيبقى من Coupe du Monde حتى لدابا وغيبقى هو متاثر بداك السبيتشات ديال، وما كتشوفش بانه خصو هادشي غيرجع مع Coupe d'Afrique لانها مسابقة مهمة وفيها ارتباط ديال اسمح لي سعيد. المغاربه. دوي على ما تنساش بانك لعبتي Coupe d'Afrique قبل. الاختلاف اللي كاين هو انه دابا انت في البلاد. لعبتي Coupe d'Afrique. ما لعبش compétition كبيره. واش هذاك ال speech ما خدمش في هاد ال Coupe d'Afrique هذه اللي فاتت وبغيتي يخدم في هاد la Coupe d'Afrique هذه اللي جايه؟ يمكن حيتاش عامل الارض والجمهور و la motivation، نقدر نقول لك oui. غتكون شي حاجة زايدة bien sûr. لا oui. ولا يمكن خصك، شنو خصك؟ لعابه جداد، خصك لعابه. هذا هو المشكل. شنو خصك؟ لعابه جداد. ما باقي يلا غينفتحوا على هاد الطريقة ديال الوليد. واش هذا هو المشكل؟ واش هو هادشي هو اللي كيخلي بان وليد مابقاش كيعيط لزياج؟ يا خصنا لعابه جداد يا خصنا مدرب جديد. ما خصناش جديد، خصنا جديد، حنايا خصنا جديد. لا بغينا نخدموا بهذه الطريقه.